الرياض. شكرا لك سامي. معايا اسامة بوقره اللي قلب المباراة معناتها changement جا في وقته، احسن بداية ليك مع النادي الافريقي، هدف منذ بدايتك الاولى، يعني المباراة الثانية الثالثة تسجل فيها هدف يزيدك moralement. صحيح والله، الحمد لله، هذه خدمة الناس الكل مش خدمتي وحدي. الحمد لله كنت حاسم في بداية الشوط الثاني، سجلنا هدف اللي سهل plus ou moins علينا المباراة شويه، وبعد كملنا enchaîn ينا بالثاني. الحمد لله قاعدين نخدموا في خدمة باهيه، الحمد لله اليوم فرحنا الجمهور اللي جاء، وبالنسبة لي هدف يفرحني برشا، يعطيني كما قلت انت معناها motivation اكثر، تعرف اللي معناها عندي مدايده كما لعبتش وكل. الحمد لله اليوم معناها كنت efficace، ان شاء الله زاد في المباريات الجاية ان شاء الله. مشيت بيا لسؤال، ماكش حاضر 100% باعتبار الفترة الطويلة اللي ما لعبتش فيها، قاعد تلعب في mi-temps، ماكش تاخذ في وقت كبير. بالطبيعة joueur كي يقعد برشا ما يلعبش quand même يعني يتاثر surtout physiquement، فهمتني. انا الحمد لله قاعد نخدم مع الاطار الفني وقاعد نخدم حتى في خدمة spécifique يعني مع الاطار الفني وكل باش نسرع اكثر يعني في الرجعة نتاعي. الحمد لله نحس في روحي ça va على الاخر، ان شاء الله المباريات الجاية زاد ناكد هذا ان شاء الله. مشكور جدا اسامة بوقره. نرجع لك الخط امير ولا عماد في انتظار استجوابات اخرى ما بعد المباراة. في انتظار استجوابات اخرى اكيد نمشيو نذكروا بالنتيجة 3-0، نمشيو مباشرة لامير. كان هذا حوار الاقدام، تو حوار الكلام وتلخيص لهذه المباراة. امير زيتون. شكرا لك عماد، شكرا سامي، ايضا سفيان الوجه في انتظار استجوابات مع مدربي الفريقين. بالطبيعة 3-0 النادي الافريقي ينتصر بنتيجة عريضة على شبيبة العمران.